النهارده بقى دخلت على الاتش ار كده بقول له ايه يا ريس، كل سنه وانت طيب كده، ومفيش اي حاجه جايه علينا من الدنيا الغلا اللي انت شايفه دوت اي حاجه كده، اي نفعه كده، بدل ما كله رافع رافع مفيش اي حاجه ترفعنا احنا كمان. قال لي بص بقى، انا شايل لك مفاجاه. انا بص اتصدمت. معقول في اتش ار؟ يعني معقول في حدايه هترمي كتاكيت؟ معقول في اتش ار هيدي مكافآت؟ فانا بقيت واقف كده مش مصدق، والله مش مصدق زيك كده بالظبط. قال لي هكافئك. فانا قاعد بقى بص، انا واقف كده يعني، لك ان تتخيل بيقول لي خد. يعني ايه ده؟ ده ايه ده؟ بيقول لي دي احسن من الفلوس ليه؟ يعني دي احسن من الفلوس ليه بقى؟ يعني انا عايز افهم بس، يعني دي ايه ليه؟ يعني دي مثلا اقف اتصور كده ليه احسن فلوس؟ بيقول لي عشان دي هتحافظ على عينك. فانت كده لو حصل حاجه لعينك ما انت هتصرف فلوس، يبقى انا كده وفرت عليك ايه؟ ان انت ما تصرفش فلوس وتحافظ على عينك. طب انا دلوقتي لما يعني لما اروح اجيب 2 كيلو رز واقول له انا حافظت على عيني، الاتش ار ادهاني ولا ايه دي؟ دي ايه؟ انا عايز فلوس، انا عايز كاشات، انا عايز كاشات. ده ايه ده؟ ايه ده؟ ده العين عليها حارس حضرتك. يعني انتوا ايه؟ واحنا ايه اتش ار؟ احنا بنتعامل مع ايه؟ يهود؟ يعني انت ايه ده؟ ايه ده؟ انت خايف على نفسك؟ سلامه مهنيه؟ انا ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده حتى نظارات دي بكام؟ دي ب 2 جنيه ونص، دي من ايه؟ دي من العتبه دي ولا ايه دي؟